شوفوا تبارك الله البنات، شوفوا ما شاء الله القرع ديالنا قداش رجعت. تصوروا والله تتفاجأت. الناس اللي متبعنا في اليوتيوب غيكونوا شافوها، خليناها سيتوا. شو دابا دازت سيمانه ولا 10 ايام دابا. شو تبارك الله ما شاء الله. يلا صردوها نهار الصباح جناوها. اما واحد مولاي الفقوس ساعة نوريه لكم، هذاك حيدته جابونا هاد السطل عامر، والله الا عامر. يلا حيدت منه هادشي هذا تبارك الله. صلاني اخباركم والله ما متيقه بان هذه كاملة عندنا تبارك الله حنا في الدمنه ما شاء الله. هذا النهار بيكون الغداء برعاية القرع البلدية. ها انتم تشوفوا تبارك الله على فاقوس قداش تبارك الله. عرفتوا بعدك كلينا من الصباح، جا هادشي كله خرجت في الصباح. كلينا كل واحد هز فاقوسه ديالو. ها انتم البنات كاملكم كتقولوا وصال كيفاش نعدل القرع ديالك. شوف كنقليها يعني عادية في الزيت والملحه، ولكن ساعتي كنقطع الزيت واعده اما بالمقص ولا بالكراده، كل واحد كيبقى الاختيار ديالكم نتوما. وكنجيب الثومه كنقطعها حتى هي عمصوره صغاري وكنحطها عندي هنا عاوتاني حتى القزبر والمعدنوس حتى هو. صافي دابا نلعي شوية ديال الكيمون وشوية ديال الملحة صافي وكنحطها. هيدا كتجي القرعة، عرفتوا كيفاش كتجي هيدا لذيذة، احسن ما نقطعها مطيبه واحسن من مقلية بلا ثومه وبلا ربع، كتجي كتحمق. والان حان وقت القصي. ايوا دابا نعدلو المريندا ديالنا ان شاء الله يا ربي. هانتوما مريندا خفيفة فيها الكرواسات وهاد ملفي. عرفتوا هاد ملفي، شوفوا هيدا اول ملفي اللي ماشي حلو، كيحمق كيحمق قسما بالله دواعي. ايوا الحليوات ديال عزيزه المساند الرسمي في الطابله. ايوا الخبز هي السخون.